وقعت لك في التحول؟ الاب ديالي نهار شافني انا تحولت جرى عليا. والام ديالك كان عاجبها الحال في التحول؟ انا امي متوفيه قبل ما تعرفني انا من جنس غنطلع، واش راجل ولا مراة ولا متحول. الله يرحمها مسكينه وسع عليها ضيقه القبور. الحمد لله اللي ما شافتك، شكون راه ماتت بسببك وكنتي انت هو السبب الصقع. هو الواقع انا مخالف للطبيعه. وقيلا الفقر هو السبب اللي خلاك تخالف الطبيعه، بغيتي تعاون الوالد ديالك يمكن على الزمان. لا، الاب ديالي ميسور الحال، ما خصو حتى شي خير. ومني ما خصو حتى خير علاش ما حضنكش وجرى عليه؟ جرى عليا لانه غيرت خلق الله. قول لي ما كانش راضي عليك في داك الشيء اللي كنتي داير؟ اش ما نرضى، كاين شي رضا اكثر من رضا ديال الله عز وجل. ونعم بالله، راه كاينين شي وحدين خارجه للطريق كيقول لك ربي كيبغيني. كيحبنا بزاف. تيبغيني ربي ما تيبغيكش. ما عرفتش انا علاش غادي، علاش تعريت انا هكا، غادي يشدنا يقرملني. دي شوطك. لكن الله اللي بغى ليه، والله كل ما الله لا يرجع هكا. ونعم بالله، راه قال لك ان الله يهدي من يشاء. انسان عيبغي ويطلب التوبة النصوحه ويطلب الله سبحانه وتعالى، راه قادر بنا جميعا. وسير الله يحفظك اخويا نوفل، والله يخلي لك صحتك وعائلتك، الله اللي يفرح. والنيبه عطي شي بويصه باسمنا حنايا الناس اللي فرحانين، عطي شي بويصه من القلب على هذا الرجوع اللي تراجع لمولاه. Bisous. يستاهل. دابا ملائكة عرش الرحمن فرحانين. صلوا على النبي، صلوا على النبي جميعا. شي تزغريته، شي تزغريته على الصلاة على الحبيب. ايوا تبارك الله عليك الزغراتة. وبلاتي قبل من هلا وازدي لا واش، وعاود لينا خويا نوفل كيفاش فكرتي دير هاد الخطوة لله عز وجل. اجي شنو درت؟ فقت صليت، طلبت سماحة من با، عيطت ليه، طلبت من خوتي كاملين، خواتاتي، الطبيب اللي معايا، الطبيب اللي دار لي العملية، الطبيب ديالي حتى هو شريكي في عملية ديال التجميل، حتى من عزيز، كلشي الناس اللي تنعرف قريبين ليا طلبت منهم المسامحة وخديت القرار الصحيح وما غاديش نرجع فيه، لانه ما يمكنش ليا انا نخلق نغير خلق الله. والدراري الصغار كيتفرجوا فيا، الدري الصغير عمره 5 سنين كنطلع ليه، واش غيسميني مراة؟ يسميني راجل؟ اش غيسميني؟ اش غيهضر هذا الولد؟ شنو كيفاش غيطلع؟ غيطلع معقد. والله يا خويا لا بصح راه ماشي راه بنادم كبير وتعقد. الحمد لله، الحمد لله يا ربي كريم تهدينا جميعا. هي اختي ولا راجلي، وسيري منين يخطب فيك سيري ديه. وهادو هما الماركة اللي ما كيتوبوا ما يخليو لي يتوب. تبان شي متطوع عادي باش تكمل الفيلم وتجوج به ونبداو عاوتاني افلام طالوني ومرتو. ما يتوب ما يخلي لي يتوب، كيعرف عيش مع الذنوب. ويلي ويلي ويلي، والله الا القضية زاهيه، كنتخايلو مجوج. المهم دار واحد الخطوة فهمتي ديال باش يرجع راجل، راه ربي كلشي قادر به. كاينه شي هريبات قبل عليه موجودات. الله يا ربي الله، قال لك الحجرة تذوب. هادي على الهضرة ديالكم، واش فهمتي؟ ما كتوبوا ما كتخليو لي يتوب. ان الله على كل شيء قادر. لحقاش اللي كيلقاك ولا الا انت ظريف خاصك غترجل، وانت درتي عليهم على قد فمهم. ومالو قالوا لي الناس راه خاص ترجل، ودار لهم على قد فمهم وقد بيها، واش فهمتي؟ كلشي فرحان ليه. انا جيت فرحانين. كلنا فرحانين الحمد لله يا ربي. انت مالك بقى فيك الحال؟ ايوا سيدي غا بالصحة الى الرجله بحال هكاك بالناقص. الرجله بحال ما كاك من ناقص. دابا انت زعما كتشكك في التوبة ديالو، ها كتقول زعما غيرجع شي نهار كيف ما كان. ما عمري غنتبدل. الله يبعدك اخويا من الطريق لهلا يرجعك ليها. ومن هنا الاحسن. الله يكمل عليك. ما عمركم تسمعوا مني حاجة خايبة، ما عمركم تشوفوا مني حاجة سليمة. عفى الله عما سلف. عرفتي بنادم باش كيفيق بعيبه راه شي حاجة فهمتي راه كبيرة عند الله سبحانه وتعالى. والناس المتابعين ديالكم هنايا، اي واحد كان كيسمع مني شي هضره خايبة ولا شاف شي فيديو ديالي خايب وحرجته، اسمح لي يا خويا راه ماشي لخاطري. شوف خويا نوفل، برك دابا مع راسك وفكر كيفاش بنادم الشوفه ديالو النظرة ديالو كيفاش كان كينظر لك قبل كيفاش دابا. فالناس اللي كانوا كينتقدوني ملي كنت داك الشخص الخبيث مغير خلق الله ولاو تيحبوني وتيبغيوني. الا واحد الشخص واحد الشرديمه، واحد مول الفم تيقول الزمر ما كيعرفش يقول التمر. شوف الله يرضي عليك، راه ديك الغيرة والحسد هي اللي كتخليك تهضر. نوفل ولا راجل. والله الا ولا بحال شي lesbienne ولا بحال دوك العطوانيين تاع نوفل العطواني. هاد البشر هذا هو اللي كما درتي توحل معاه، كما بغى يسميك غيسميك. تحيد من المتحول رجعو عطواني عطواني وتعدواني. انت جايب الدل والعار لواحد البلاد، الا كنت مشهور وكتجيب لهم العار فمن الاحسن تعتزل السوشيال ميديا. وسمعتي هاد ال message ليك، خاصك تعتزل السوشيال ميديا الا كان فيك ال vice. كيفاش هو يتبدل وانا ما نتبدلش؟ وانا تبديلتي سهله، ما عندي بزازل، ما عندي زك، نلبس غير جلابه ونتمشى انا بحالي بحال الرجاله. انا غناخذ الحسنات وهذوك اللي كينتقدوني السيئات. خلي على الله سبحانه وتعالى، المهم انت التوبه ديالك تكون لله. لله يا ربي. انا على ما بان ليا كون ما تابش ما غيحيدش هذاك الشيء اللي كان مركب. كون عطاهم ليا ما عاد علاش الخوت، انا خاصيني حيدهم الضياع. الله عز وجل ما كيبغيش الضياع. المبذرين اخوان الشياطين والمتحولين ازواجهم. ما فراسكش راه المتحولين مزوجين بهم الشياطين؟ ها كتضحك زعما، ضحك معانا راه تتبين لك على وجهك. امالا اللي ما تبان في وجهي، امالا تبكي على امها، امالا ما خفتوش من الله وغتخافوا من العبد. اش غنقول لك؟ المهم راه دار واحد النداء قال لك ما عرفتش شنو ناداكم فيه. انا غنعطيكم فرصه ذهبيه، هذا عهد الله، عندكم اسبوعين غنتكلف لكم بالطياره بلوطيل بالعمليه بالدواء ونشري لكم حوايج ديال الدراري، اقسم بالله حتى نتكلف لكم كل شيء مجاني في سبيل الله. ما بغيت منكم غير تدعيو معايا ومع امي الله يرحمها. على هاد المبادره خويا اللي درتي كنرحم لك على ميمتك انا بعدا. ايوا واحد متشبه بالنساء وشعره طويل وباغي يحيد عليه هذاك الشيء اللي كان داير كما درت انايا، فتواصلوا معايا وانا نتكلف لكم اخوتي. الريال ما تخسروه، الطاكسي اللي غتجيبكم من المدينه للمدينه باش تجي عندي لتركيا انا نخلصو لك. ودار معاكم المزيان ما كاش باغي. صافي اخويا، الا كنتي مهتم تواصل معايا في الخاص او عيط ليا او تواصل مع la clinique ونحيد لك كلشي اخويا. الرجال يبقاو رجال، والله يتوب على الجميع، ابواب التوبه مفتوحه. يلا وبانوا واعرين، ولو عاريتو عمني كان هو متحول كنتو كلشي غوت صوفيا صوفيا، باغي نوليو بحال صوفيا وليو بحالو دابا رجع راجل. صافي اخويا، استغلوا الفرصه، معكم 15 يوم. يلا وسيروا ترجلوا معانا، الراجل راه كيبقى راجل، واخا طلع القمر امك ما عمرك ترجع مراه. ربي خالق الذكر والانثى، فهمتي؟ كل واحد عاطيه المناطق اللي خاصو يكونوا عندهم. ماما صافي فاش قلت لها راه غنحيد الصدر ما تيقاتش، فرحت كنقول له نوفل خويا واش بصح انت؟ تيقول لي غابان وجهك في l'appel vidéo، راه انا غنوقف معاك. ما رقيت كي البارح كنت في دارنا في المغرب، تصبحت اليوم انا دابا في تركيا. راهم مساكن دابا راه كيبكيو من الحسره والندم. شوفوا شوفوا الدموع، شوفوا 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 الدموع فين وصلوا، شوفوها شوفوا عباد الله، شوفوها شوفوا الدموع فين وصلوا. واش فهمتي؟ بنادم راه نادم على شناهي، راه في قله العقل دير شي حاجه فهمتي اللي كتغضب الله سبحانه وتعالى، راه شي حاجه فهمتي راه لا اله الا الله. عرفتي الدري صغير وزوين زوين كيحمق بالزين، عرفتي شحال زوين راه ما يمكنش. وشنو هو السبب اللي خلاه في الاول يفكر يدير الصدر؟ تيبقاو يقولوا لي غدير لامك الدار. ها هو طمع مسكين. كي دار الصدر ما درت والو، ما بقى حد باغي يخدمو، ما بقى حد باغي ياخذ. في الشارع قال راه صافي غنركب الصدر راه غنولي فهم بنت وراه ما عرفت شنو غنخدم بصدري ولا ما عرفت. ها هو في الاخر مسكين تلاح للزنقه. كنت نهار وصلت بيا غنتحر وقلت على ماما، قلت لها ما نقدرش نبقى بحال هكا. علاش؟ انا خبرك فكرت في الانتحار ملي كان عندي فكره والله. حيت معايا ولات مظلمه صافي. الشرف كيفكروا في حوايج خايبين، واش فهمتي؟ هو دابا بغاو يفنيو حياتهم صافي. بنادم واش فهمتي خرج على طاعة الله وداك الشيء اللي عطاه ما رضاش به وركب حاجة ماشي ديالو ولا كيتأني بالضمير، واش فهمتي؟ كنهضر معاه في الفيديو وانا كنبكي وهو كيبكي معايا، تأثر معايا بزاف وعرفني حس بيا. دابا عرفت شنو غدير؟ ومسكين كيصلي على فكرة. راه واخا كان مسكين كيصلي راه كانت واقيلا صالته باطلة، الله اللي كيعلم بهذا الشيء. واش الانسان ما تقبلش خليقة الله ومشى غيرها، واش من صلا ليه؟ دابا الحمد لله اللي تراجعتوا نفوسكم. يا ربي كنتمنى اي واحد خارج للطريق يا ربي تهدي للطريق المستقيم يا ربي يا كريم. كلشي قال لي مور العمليه نهضر بوجهك، قلت له والله ما يبان وجهك، والله ما يبان باش ما يعرفوا. راه بصح اخويا راه بنادم ما كيرحمش، سترتي الله يستر عليك حتى دنيا واخره. والله الا حنا كلها تيطلبها رزق اختي، ورزقنا ورزقكم عند الله سبحانه وتعالى. حتى يقول لك على الله المتشبهين بالنساء والمتشبهات بالرجال. وتيقول لك ثاني الذكر فقد ذكر لا يذكر اسمهما في الجنه. لا اله الا الله، بنادم ما يعيش فيها لا هنا لا لي لا دنيا لا دين. والله العظيم قسما بالله. يا ربي السلامه، يا ربي ترد بنا جميعا. يا ربي تب علينا وحق الله العظيم. امين يا ربي. الانسان لا تاب يتوب الله سبحانه وتعالى، فهمتي؟ ماشي اللعب. شو والله الا فرحنا خويا نوفل وحق الله تاب بعدا كاين. يا ربي توبوا كاع هادو اللي كاينين. التوبة راه باين بابها، سير توضى وصلي ودخل، فهمتي؟ يلا غتدخل الاسلام من جديد، شهد وسلم وطلب الله يغفر لك على ما فات وما تعاودش نفس الغلط. هذه هي التوبه. شفت نهار كنت كندير كي المرا بماكياجي وبشعري وبشويتي كان كلشي باغيني. نهار اعلنت التوبة ديالي في الامارات ما تلحدش باغيني، كلشي كرهني. وانت اش عندك في بنادم يبغيك ولا يكرهك؟ بنادم راه داوي داوي، كما درتي غيدوي، تعريتي غيدوي، تغطيتي غيدوي، واش فهمتي؟ شوف ملقاك مع مولاك هو اللي رجعنا ليه. ما عنديش انا هاد الافكار، انا ما كنتيقش في هادشي. خصك تعرف بانني ما كنتيقش في عذاب القبر وما كنتيقش ما كاينش جهنم. استغفر الله العلي العظيم. انا هكا في مخي متاكدة ان ما كايناش جهنم، صافي. علاش داكشي خلي بينك وبينه؟ علاش محال لا كاميرا زعما انا ما كنتيقش؟ اويلي la croyance ديالي انا متيقه هاد الفيلم. راه الشرك بالله هادشي اللي كتبقاو تفرجوا فيه. انا ما كنتيقش في هادشي، خصك تعرف بانني ما كنتيقش في عذاب القبر وما كنتيقش ما كايناش جهنم. هادو ما كيتناقشوش هاد الناس هادو. انا هكا في مخي متاكدة ان ما كايناش جهنم، صافي. صافي هي متيقه، فهمتي؟ داخل راسها ومرسخه هنايا. اش غتغيري فيها هادشي زعما؟ لا خاصك ما راه كطلعي لها المشاهدة. بزز نتيق بداكشي اللي كتيقي به انت. ايوا اختي راه انا ماشي بزز باش نتيق بهداك الشيء اللي كتيقي به انت. او تجي تفرضي عليا انا واحد المرض عندك انت، تجي تطبقي عليا انايا حق انا ما كنتيقش. تتيقي ولا ما تتيقيش ملقاك مع مولاك، انا مالي. انا كنتيق في حاجة وحده مقتنعة بها، ان ربي كيحبنا بزاف. ربي سبحانه وتعالى كيبغينا مني كنكونوا شادين طريقه، ماشي شادين طريق الشيطان وعريانين. ما عرفتش انا علاش تعريت انا هكا، غادي يشدنا يقرمني علاش؟ صافي ما كاين ما والو، قلت لي غير انا حيت تفو على طريقه الهضرة عندك. ترى هذا ربي اللي كدوي معاتك، ما تسحبي راسك كدوي معايا انا ولا مع شي واحد اخر. ترى ربي هذا، ترى خاصك تكوني فهمتي حشمانه من نفسك. ما عرفتش انا علاش تعريت انا هكا، غادي يشدنا يقرمني علاش؟ صافي ما كاين ما والو، قلت لي غير انا حيت بنادم كي دايرة سبحان الله العظيم. الدريه ما كتدخلش ليا الخاطري بطريقة الهضرة ديالها وداك الشيء، فهمتي؟ ما عندي معاها حتى شي مشكل. دوك الشفاره والمغتصبين والذباحه والقتاله وزيد وزيد وزيد، لا بقيت غير انا حكا حيت هكا. ومتيقتي انت هذا الفيلم، انا اختي ما متيقاش هذا الفيلم. وهذا الفيلم هذا اللي انت ما متيقاش، واحد النهار غيسالي وغتعرفي الحقيقة وغتندمي عليها. سمعتي؟ سعدات اللي تراجع لمولاه وقال اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الشيطان وحشيناه لي عاد نتوما معكم، حمد الله ونشكروه. ماشي مشى معاه في الاهواء ديالو وباغا تجري معاك ناس اخرين. حق انا ما متيقاش. شكون اللي قالك تيقي ولا ما تيقيش؟ انت ما تجيش تطلقي علينا حنا داك الحبس ديالو. الحمد لله على نعمة الإسلام ونعمة التوبة ونعمة النسيان. أنا نسيت الماضي كي تكون نتوما. والله الا خويا الا فرحانين لك من قلبنا، وكنتمناو تكون التوبة نصوحة ان شاء الله. وما عمرنا بغينا نشوفوك في هذيك الحالة ولا في هذيك المعاطيه ولا داكشي ديال العيالات، فهمتي؟ حنا عيالات وكنحشموا نبقاو نتعاطاو. الله يحفظكم اخوتي، ما بقى لي نقول لكم الى اللقاء الى فيديو قادم ان شاء الله. مع السلامة.